شحال ثمن ديال هذا؟ منو هذا؟ مزيان. هذا شو هو؟ بارد. شو شحال ثمن ديال؟ 80 درهم. اللهم بارك. هذا اللي هنايا كبير 230 درهم. اللهم بارك. هذا اللي هنايا نمشيو. شحال كيوصل الثمن ديال النشوات البيضاء؟ 220. وهذا بلون كريز 150. اللهم بارك. هذا الصفر هادي 150. اللهم بارك. واجدين لا عندك شي طير هنا؟ عندك طير هذا كل عشر. اللهم بارك. شحال الثمن ديال الطير؟ 1000 درهم. اللهم بارك. هانتوما الاخوان غنتساوي كيبيع هذا السيد هنايا. كاينه شي نمره اخي؟ النمره ديال 06 76 35 97 42. اللي بغى شي حاجه الاخ كيتواجد في القريعه النمر ديالو خليناها لكم. هانتوما القياسات اللي عنده اللهم بارك. هنا متساوي عنده هنا واحد الطير هنايا. السلام عليكم اخي. شحال هذا بلون كريز؟ 25. 5000 ريال كيوصل ثمنه. اللهم بارك. تكير هذا ياك؟ اللهم بارك. هذا اللي هنا هذا المطبش هذا 4600 ريال كيطلب فيه الاخ الكريم. اللهم بارك. هذا البيض هذا شحال كيوصل ثمنه؟ شحال؟ 5000 ريال. اللهم بارك. تحتاني تا هو 5000 ريال. الثمن ديالو 25. اللهم بارك. يبغى شي حاجه الاخ. مالك جمال ما شاء الله. شحال الثمن ديال هذا؟ 800 درهم. الله. هذا اش من نوع هذا اخويا؟ هذاك اخويا الهولنديز. هذا دكور ولا شو؟ شو الكركوب؟ شو هذا الدكر هذا؟ نشو الدكر هو هذا اللي هناك. هذا هو الدكر. اللهم هذاك البلبل. البلبل. تا كيوصل الثمن ديالو؟ هذاك اخويا كيقولوا 200 درهم. 200 درهم. اللهم بارك. اللهم بارك. ليش من نوع هذا؟ بولوني يا اخي. بولوني. اللهم تا كيوصل الثمن ديالو؟ 200 درهم. اللهم بارك. اللهم بارك. هذه اللي هنا اخ عاد كبير. هذه اخويا النيغريز و سوار. شحال كيوصل الثمن ديالو؟ وهذا اش نقول لك عطاونا 120 درهم. خلي شي نميره اخويا. خلي شي نميره بغيت تشوف. صفر 6 74 33 15. اللي بغى شي حاجه الاخ عنده جميع انواع الدجاج فينا. اللهم بارك. كيقول 120 درهم. طلب فما سيد 120 درهم. هادو بلاد اخويا. هاي الله يمثل. شحال عندك شي قرب شهر. كل حاجه معزوله في الخوزه ديالها الاخوان. داكشي زوين داكشي ناضي. طلب فيه 120 درهم. الطير اذا كان مزون يعني وبالخفض ديالو 120 ثمن مناسب الاخوان. الاخر كاين سوق القريه انا ما عندوش نمره. هانتوما الاخوان. عنده شي 10 طيار زوينه تبارك الله. حنا اي حاجه زوينه كنبارطاجيوها معكم الاخوان.
هانتوما الاخوان كما كتشاهدوا هاد الاخ عنده الجدوار كتشاهدوا هانتوما اخي كيبيع فيهم هاد السيد كيبيع فيهم 100 درهم القفز ديالو اش كيبيع فيهم هاد السيد هانتوما القفز ديالو باش كيبيع فيهم تبارك الله اللهم بارك كتشاهدوا الفوز ديالو ما تشطوه باش كيبيع ما عندوش النمرة ديال التليفون نجيبو من سوق القرعة عامل هاك الثمن ديالو 1000 درهم الله يبارك في مالاكو الودانية هذاك الشطر ديال الخدمات فايت خدام هذا اللي هنا هذاك الشطر فايت خدامات ب 300 1300 درهم حول 1000 درهم الله يبارك والله صاحبي هكا جاي هشوا جاي هكا جاي القسقسو جاي يبغى شي حاجة الأخ كيتواجد في القرية عنده الطير ديال الميسو عنده عامين الله يبارك والإخوان بالعزاء قسمونا 150 درهم ممكن تشوفوا كما تشاهدوا معنا الكاميرا اللي هنا كيطلع فيهم السيد 150 درهم قياسة لهدا الهاشا هادو اللي هنا كما كتشاهدوا
هانتوما كما كتشاهدوا القريعة، اللهم بارك، كنار موجود. هانتوما الاخوان هاد العجة 700 درهم. كاين اللي كيبغي كل واحد والذوق ديالو، دابا هاد الهازة كاين اللي كيبغي يسمع الكلام مختلف، فهمتي. خدمة دارات كنغني قوة هو راه قبيح في كلام الفلسطين كيفلسطين لا دورة هاد الحداد تا هو كيطلب فيه الاخ، كيطلب فيه 300 درهم الرخص ديالو كما كتشاهدوا. اللي بغى شي حاجة راه الاخ ما عندوش النمرة، قالك اللي بغى شي حاجة كيتواجد في القرية. هانتوما الاخوان واحد جداد نطلب فيه مولا 1000 درهم. ثم الأخوات شوية تبعت شحال الثمن ديال هذا؟ 200 درهم.